جيبوتي من أصغر بلاد أفريقيا، مستعمرة فرنسية سابقة، نالت استقلالها في القرن التاسع عشر. جمهورية جيبوتي. أهلا ومرحبا بكم متابعي قناة لكم، ورحلة جديدة نستعرض فيها معكم معلومات عن دولة نموذجية إلى حد ما من دول أفريقيا. جيبوتي أو رسميا جمهورية جيبوتي دولة فقيرة وليست مزدهرة للغاية، تقع بجوار أراضي الصومال، وحصلت على استقلالها عام 1977 من فرنسا. تعالوا معنا نتعرف على 20 معلومة وحقيقة عن جيبوتي قد تكون جديدة عليكم. 1. جيبوتي دولة متعددة الأعراق، فهي تنقسم لمجموعتين عرقيتين هما العفار بنسبة 35% والصومالية بنسبة 60%، وكلاهما يتحدثان اللغات الأفرو آسيوية. أما نسبة 5% المتبقية من السكان فهم من العرب والإثيوبيين والأوروبيين، ومعظمهم من الإيطاليين والفرنسيين. 2. الديانة السائدة في جيبوتي هي الإسلام، حيث نسبة المسلمين فيها 94%. 3. جيبوتي دولة فقيرة جرداء، وعندها القليل من التطور في القطاعات الزراعية والصناعية. 4. جاء تراث جيبوتي من خلال فترة الاستعمار الفرنسي لها. 5. اللغة العربية واحدة من اللغات الرسمية في جيبوتي بالإضافة إلى اللغة الفرنسية، كما يتحدث العديد من أهالي جيبوتي اللغة الصومالية. 6. تعتمد جيبوتي إلى حد كبير على الدعم المالي المقدم لها من فرنسا. 7. تعاني جيبوتي من المناخ القاسي، فمعظم أراضيها عبارة عن هضاب كبيرة مغبرة وصخرية، بالإضافة إلى الصحارى الرملية والمنحدرات الجبلية الجرداء والفوهات البركانية الحارقة. 8. يوجد في جيبوتي حديقة الغابات الجافة الوطنية، وهي واحدة من النباتات والحيوانات في المنطقة، وتعتبر الحديقة هي الزاوية الأكثر خضرة والمليئة بالحياة فيها. 9. تخلو جيبوتي من الأنهار الدائمة، ولكنها تحتوي على العديد من البحيرات، أكبرها بحيرة آبي، والتي تجذب أسرابا هائلة من طيور النحام الوردي. 10. البيئة في جيبوتي مناسبة للعديد من الحيوانات، فهي موطن للنعام وأنواع مختلفة من الظباء الصحراوية والمها على وجه الخصوص، بالإضافة لبعض الحيوانات الأفريقية المفترسة الكبيرة مثل الأسود والضباع والفهود. 11. الحياة البرية في جيبوتي تفتخر بمجموعة مذهلة من الزواحف، بما في ذلك بعض الأنواع الخطيرة جدا من الثعابين السامة. 12. موقع جيبوتي الاستراتيجي الذي يربط البحر الأحمر وخليج عدن هو المصدر الأساسي لاقتصادها، حيث يعتبر ميناء عبور للمنطقة ومركز شحن دولي وإعادة شحن بالوقود. 13. ديسمبر ويناير وفبراير هم أفضل وقت لزيارة دولة جيبوتي، نظراً لأن هذا الوقت من العام يصبح الجو فيها دافئاً ومعتدلاً، ويزورها كل عام عشرات الآلاف من السائحين، أكثر من نصفهم فرنسيون. 14. معظم واردات جيبوتي من الخارج هي الفواكه والخضروات والمنتجات ذات الأصل النباتي. 15. تعتبر جيبوتي هي الدولة الأصغر على مستوى أفريقيا من حيث التعداد السكاني، ويشار إلى أن خمس سكان جيبوتي يصنفون ممن هم تحت خط الفقر العالمي. 16. يعتمد في جيبوتي نظام حكم جمهوري نصف رئاسي، حيث يشترك كل من السلطة التنفيذية والقوة التشريعية في انتخاب رئيس الدولة. 17. يعاني سكان جيبوتي من البطالة العالية، حيث إن نصف سكانها بدون عمل،
بالإضافة إلى أمية ثلث الشعب الجيبوتي. 18. في جيبوتي القاعدة العسكرية الأمريكية الوحيدة في أفريقيا. 19. يعتقد في بعض مناطق جيبوتي أن الشخص الأبيض هو روح شريرة، لذلك يكون هناك خوف على السائحين في تلك المناطق. 20. أخيراً، العملة الرسمية في جيبوتي هي الفرنك الجيبوتي. إلى هنا تنتهي رحلتنا في جمهورية جيبوتي، الدولة الأفريقية. نتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في رحلة اليوم. فضلا منكم لا تنسوا الإعجاب بالفيديو وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد، وإلى لقاء آخر في رحلة جديدة. دمتم بخير.